السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد، حلقة جديدة. اليوم راح نلعب لعبة، يعني فكرة اللعبة الطيارين على البحر جاي يمشون، طب الطيارة توقع والوحيد أنا اللي راح أعيش، ولازم أعيش. يعني هو جوع وأكل. طبعا هسه أنا راح أطوف وأرجع لكم. فبراتي شايفين شباب، طبينا باللعبة. هسه راح نبدي. البداية راح نقوم نشوف شنو السالفة. طبعا هاي الطيارة هو جوع أكل، يعني إذا الشخصية كانت جوعانة وكانت تريد ماي، وأني لا، وأني ما عندي ماي، لا ماي لا قاعد الولد، لا ماي لا أكل، كله يرجع من البداية. يصير جيم أوفر، كله يرجع من البداية. يعني كل التعب اللي راح نسويه يرجع من البداية. هسه راح نشوف، يعني نشوف فكرة اللعبة حلوة مو حلوة. شنو نسوي؟ حتى ماكو صوت. شوف خلنا عليه خيتيش. لا اكو. ها، حط حزام. يا الله استر ياس. اوه عصار. قوم. واي. او ماي جاد، اي شاين قفلت الدنيا. قوم احبا قح. خلنا نشوف. قوم اي قوم. شنو الصوت هذا؟ هاي شلوني عايش بعد كذب. اوه شنو يخ... شنو اللعبة؟ شنو اللاق في اللعبة؟ طبع اللاق ويلي يابا. طبعا راح اصلح المشكلة واجي. بعد تبي شباب، حلينا المشكلة. طبعا في البداية راح نقول على خشبة واحدة بس، ماكو خشبتين، لا خشبة واحدة بس. شو ماينكرافت مود خشبة واحدة. ابا من نفس الشي فيت. بالبداية تبدي خشبة واحدة بس. واو. ها شنو؟ جيبه ايه. خوي تعال خوي. شو اسوي هسه؟ خلنا نسوي هذا. لا ما عندي هذا، عندي. شو ايه جاري جواز. هلا استغفر الله. ايه جات لي جواز من جديد، يعني ارتفع المستوى. مستوى 2 ثواني بدقيقة، بس بدقيقة طف ارتفع المستوى. بعد احسن ان شاء الله دائما هيك. يلا جيب جر. ايه صار عندي خشب. لا مو هنا. هنا شنو الاشياء اللي نقدر نسويها؟ جوال نسوي هذا. نسوي هذا ما عاجبني. لا مو يكفي. خلينا نسوي هذا. هو ما اعرف شنو نسوي. تعال خلينا نجي هنا. جر. هو ايه. خلينا نجي هنا. خذ. ايه جور كفو. جيب الصندوق باعه. هذا العطش وباقي الجوع. هذا القلب. قلب مكسور. هذا اكو اسوي حساب. لا ما راح اسوي. نشوف بعد. نحتاج باك. طبعا اللعبة ما اقول عليها 100%، لا بيها جليتشات. ايه فما دام بيها جليتشات راح اعطي اللعبة 6 من 10، لان بيها جليتشات هواية والله. بس تقولون ليش 6 من 10؟ يعني اكو ناس اصلا مجربين ويقولون اللعبة حلوة، بس سامحوني لان والله اللعبة بيها جليتشات كلش هواية. يعني هسه مال الطيارة حليت المشكلة. يلا جيت. ايه هلا جاء اشياء جديدة. هاي يكفي بعد اسوي؟ لا شكله ما يكفي. اي هذا. اي سور. لا بعدنا بدايات. يا سور. سوي هذا اي. هسه راح ناخذ بعد اشياء، راح ناخذ من هذا. تعال. راح ناخذ من الصندوق وجايين. تعال اي. ايه جر. تعال اي. جر.
قلت يا يوصل هناك، يوصل ولا لا؟ لا والله وصل، والله كفو، اقسم بالله العظيم كفو. بعد شلون وصل؟ جيب هذا، شو نسوي؟ لا ما عندي، ما يكفي. راح نجي هنا ونجي على الحبل، نسوي حبل ونجي هنا نسوي لنا واحد. خلاص شوفوا يكفي. شو نسوي هسه؟ نجي هنا يكفي. ايه تعال شوف هذا هنا. ايه جت لي اشياء جديدة. هسه راح نشوف. تعال هنا. خل شنو هذا؟ هذا خشب واحد وراح اسويه، ما اعرف شنو. تبغى بخلي هنا. هلا والله وعلى الاشياء الجديدة اللي جتي. الا صدقوني ليش ما تاكل؟ الشخصية بعدها مجوعة. طبعا شباب الاشياء المقدسة بقناتي يفقدوا زر اللايك والاشتراك في القناة. لازم نوصل 1,000,000 لايك. لا الشاقة واحنا بعد خلنا نوصل 100 مشترك النوم نحكي 1,000,000 لايك. الشاقة يجي مزح الشاقة. الشاقة اي اتمنى فهمتوني. وعلى الاشياء الجديدة تخافلن تموت. بس هسه لا ما يكفي. بس هسه لازم اكبر المكان. يلا النوب رود نفكر. اي نفكر يعني شلون نسوي المكان مالتنا. طبعا هسه تقول انت يجي بعد شالب. لا يعني بس تبني وهاي. لا شباب هسه اني مو ارتب المكان بالمستويات الجاية. اكو سفينة، تبني سفينة يعني يطلع لك سفينة بس تحتاج موارد هواي. تسوي سفينة وتطلع من هذا المكان. بس يعني شوي يتأخر. اتمنى فهمتوني. تعال هنا. ايه نسوي هاي هسه بعد احنا شنو بعد هاي ما نسوي بعد شي يسمى هذا. بعد ما نسوي خشب، بعد ما نكبر المكان بس نشوف الاغراض شنو هذا ما اعرف. شوف السور ما ادري عاجبني. خلينا نشوف راح اسوي السور هذا هنا. اي سوي واحد ثاني. لا خلصت الفلوس، ما عندي فلوس. ولا بعرف حتى بهاي اللعبة يحصل فلوس. لا يا فلوس اللي قاعد اقول لك يا رب يوصل. ايوه وصل. دور اخذ. ايه تعال دور. ايوه هو ايه جيب هذا. جيب خشب. تعال جيب الخشب. جور. ايه جيب اخذ هذا. دور اخذ. ايه راح نجي هنا. تعال هنا. وين هذا السور؟ هيدا السور. ايه تعال هيك. وينك؟ حاط هذا. ايه طبعا هسه راح اسوي واحد هنا نبى احط الاغراض. هسه شو نسوي؟ نشرب ماي. عندي 6 ماي. زين نشرب ماي. بس خلينا نجمع موارد همين. جر. اي جر. طبعا السور كله زين. طبعا مو عبالكم بس يجي اني وحدي وهاي. لا اكو قرش. لما شوي يرتفع المستوى القرش يجي لك ياكل هذا شي يسموه اللي قاعد اسوي، اللي قاعد اكبر المكان. الخشب ياكل المربع. هذا الخشب ياكل هذاك. يعني لازم انتبه. انا على مزاي سويت اللي اول ما يجي راسا اضربه بهذا ويروح هاي. راسا اني مستوى 7 مع مستوى كل زين. اول ما بدي راسا طب مستوى 7. خلينا نسوي واحد. ايه هاي كيفي بعد واحد زين. تعال هنا هيك. هاي بعد هسه صار شو اسوي؟ لازم اكبر المكان. حتى شو نسوي؟ حتى نسوي هذني الاشياء هاي. ما ادري عجبتني انا ما اعرف شنو هذني بس حلوات. جمع. لا واصل. طبعا شو هسه انا راح اجمع المواد اللي هي تحتاج بيت الشغل اللي انا قلتها. راح اجمعها وارجع لكم. طبعا مثلا تشوفي شباب بنيت هذا الشيء. هذا الباب بنيته بعد المكان.
يموت يخبط. طبعا هسه راح نجمع موارد. طبعا شباب، باعوا. اريد تقييمكم للعبة 10/10. لا 10/10 شنو؟ 10. اريد تقيمون اللعبة على راحتكم. انتوا بالتعليقات تكتبوا لي اللعبة شنو عجبتكم. يعني اذا وصلنا عدد كلش هواي، مو كلش، يعني اذا وصلنا عدد هواي من اللايكات راح نستمر من هاي اللعبة. زين، طبعا راح ناخذ هذا. ويلا شباب، اتمنى عجبكم الفيديو، ولا تنسوا زر اللايك والاشتراك. لا بس باعوا اريد تقييمكم من هذا المكان اللي سويته، اريد تقييمكم من 10 من هذا المكان اللي خبل اللي سويته. يلا شباب، اتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسوا زر اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. مع السلامة.